السلام عليكم. كيف تربح 40 دولار من منصة Bybit airdrop البطاقة؟ ندخل على البطاقة، قادر ما تلقاهاش الفوق هنا، دير more تاع لتحت تلقى بطاقة finance بطاقة. ال airdrop هذه تعتمد على الإحالات، لازمتك إحالة ولازم تكون موثق حسابك تاع ال Bybit. لا، كيف تشحن البطاقة لازم دير ال solde تاعك ديرو في حساب الأموال وليس حساب التداول. تروح هنا get up to 30 USDT. هنا عندي إحالتين ورابع 20 دولار. Invite now تبعثها لواحد من الفاميليا تاعك يكون موثق الحساب تاعو. تشري، تفتح البطاقة تاعك. هو شيء الصعوبة تاع في الحكاية هذه، الصعوبة تاعها تكمن في إثبات الإقامة. إثبات الإقامة دوك نعطيكم واحد المجموعة في التليجرام، فيها إثبات الإقامة، فيها فاتورات الكهرباء والغاز، تقدر تعدل عليهم وتكتب عليهم غير اسمك برك وتبعثها لهم، وساهل يقبل ال Bybit ليه الإقامة هذه. ولازم انت تشري ب un dollar، يعطوك 10 دولار، والسيد اللي دار الإحالة من عندك لازم حتى هو يشري من AliExpress بقيمة un dollar ولا deux dollars، ولا كي يشري بعد 14 يوم، بعد 14 يوم تجيك 20 دولار في رصيد المكافأة تاعك. Referral history award best 20 USDT. هذه بعد 14 يوم اللي دار السيد دار شرا من AliExpress باش جاتني. وانا يا غدوه كيما خاطرش لاني شريت، انا شريت في le 5 transaction، شريت انا في le 6 5. انا غدوه ان شاء الله هذه 10 دولار تكون عندي في ال compte. سما العمليه هذه كل تربح 40 دولار.